الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس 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 قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد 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 الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد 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 بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق ولهم عذاب الحريق ولهم عذاب جهنم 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 بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وقل ربي اغفر وارحم وقل ربي اغفر وارحم وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين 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 فلما ألقى قال موسى ما جئتم به السحر ما جئتم به السحر ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح العمل المفسدين ويحق الله الحق ويحق الله الحق بكلمته ولو كره المجرمون بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقى قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح العمل المفسدين ويحق الله الحق بكلمته ولو كره المجرمون بسم الله الرحمن الرحيم فلما قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح العمل المفسدين ويحق الله الحق بكلمته ولو كره المجرمون ولو كره المجرمون ولو كره المجرمون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد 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 حسد العين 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 بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أعوذ بكلمة الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وشر عباده ومن همزات الشياطين يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من كل شر نفس ومن حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن حاسد إذا حسد ومن كل ذي عين الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن حاسد إذا حسد ومن كل ذي عين الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من كل شر نفس ومن حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن حاسد إذا
حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد حسد العين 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 سحر البطن سحر البطن سأقطع كل السحر أقطع كل السحر أقطع كل السحر وأقطع كل السحر مع الطعام أكل مع الطعام وأقطع السحر أكل مع الطعام وأقطع السحر أكل مع الطعام في البطن بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس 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 من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمة الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله কথা বলো হিন্দু হলে আদাব দিয়ে মুসলমান হলে সালাম কথা বলো হিন্দু হলে আদাব দিবে মুসলমান হলে সালাম কথা বলো করো কথা বলতে পারো না কথা বলো বন্দি তুমি বন্দি বন্দি দেশ বাংলা বিদ্যুৎ আলমা বাইনা আইদি মখল পামলা তুমি সামনে লাবি ওসে কুরসি ওসামাওয়াতি